It is a very interesting restaurant, but it is very expensive. هو يكون مطعم شيق جدا، لكن هو يكون غالي جدا. I like playing tennis, but I can't play it well. أنا أحب لعب التنس، لكن أنا لا أستطيع أن ألعبه جيدا. I like eating ice cream and chocolate cake. أنا أحب أكل الآيس كريم وكيكة الشوكولاتة. سارة likes sports. She practices basketball and she walks to school every day. سارة تحب الرياضة، هي تمارس كرة أو تتدرب على أو تمارس كرة السلة، وهي تمشي إلى المدرسة كل يوم. She is quite short, but she likes playing basketball. هي تكون قصيرة إلى حد ما، لكن هي تحب لعب كرة السلة. أحمد has a lot of money, but he isn't happy. أحمد لديه كثير من النقود، لكن هو لا يكون سعيد. My house is old. I want to repaint it. منزلي يكون قديم، أنا أريد أن أعيد دهنه. هو أعيد دهنه. My teacher told me to redo my homework. معلمي أخبرني أنا أن أعيد فعل الواجب أو واجبي، الواجب الخاص بي، أو أعيد فعل واجبي. He can speak English and Arabic. هو يمكنه أن يتكلم الإنجليزية والعربية. The rice wasn't good. My mom wanted to remake the rice. الأرز لم يكن جيدا. أمي أرادت أن تعيد تحضيره أو تعيد تحضير ريميك تعيد تحضير الأرز. The snake is thinner than the elephant. طبعا كل الصفات اللي فيها ER، الصفات اللي فيها ER بيجي بعدها than، وبرضو than بتيجي مع كلمة تانية اسمها مور، لما تكون الصفة كبيرة أو صفة كبيرة برضو بكتب than. يبقى أنا كده than بتيجي مع اتنين، يا إما than قبلها صفة فيها ER، يا إما than قبلها مور والصفة زي ما هي. هنشوف مع بعض. يبقى الثعبان يكون أرفع من الفيل. Snakes are زي ما قلنا more dangerous than mice. الثعابين تكون أكثر خطورة من الفئران. I think cats are nicer than dogs. أنا أعتقد أن القطط تكون أجمل من الكلاب. The elephant is bigger than the lion. الفيل يكون أكبر من الأسد. The plane is faster than the train. الطائرة تكون أسرع من القطار. The crocodile is bigger than the snake. التمساح يكون أكبر من الثعبان. Cats are more beautiful than dogs. القطط تكون أكثر جمالا من الكلاب. The bear is stronger than the pelican. الدب يكون أكبر أو أقوى من البجعة. That bear is kinder than all other bears. ذلك الدب يكون أطيب من كل الدببة الأخرى. The fennec fox is smaller than the tiger. ثعلب الفنك يكون أصغر من النمر. I like meat, but I don't like fish. أنا أحب اللحمة، لكن أنا لا أحب السمك. سلمى likes healthy food and she exercises every day. سلمى تحب الطعام الصحي وهي تتدرب كل يوم. After school, I do my homework and I eat my dinner.
بعد المدرسة أنا أفعل واجبي وأنا أكل عشائي. I need to eat burgers but it isn't healthy. أنا أحتاج أن أكل البرجر لكن هو لا يكون صحي. Let's بيجي بعدها مصدر فنكتب eat مصدر اهي. Let's eat lunch يعني هيا نأكل الغداء. We have breakfast تأخذ in the morning. نحن نتناول الإفطار في الصباح. I play tennis and football. أنا أحب لا أنا ألعب التنس وكرة القدم. I like fresh juice but I don't drink cola. أنا أحب العصير الطازج لكن أنا لا أحب الكولا أو المياه الغازية. I like fruits and vegetables. أنا أحب الفاكهة والخضروات. I هناخد طبعا الفعل repented. Repented بالماضي. I repented my house yesterday. I did it again. أنا أعدت دهن منزلي بالأمس. أنا فعلت ذلك مرة أخرى. Rim gazelles are طبعا more شيء كبيرة more beautiful than camels. غزلان الرم تكون أكثر جمالا من الجمال. Dogs are smaller than elephants. الكلاب تكون أصغر من الفيلة. The train is slower than the car. القطار يكون أبطأ من السيارة. The rose lives longer برضو أهو than the daisy. الوردة تعيش أطول من زهرة اللؤلؤ. هنا سؤال اسمه how heavy. هي how heavy ثابتة. How heavy is a horse? It's 400 kilograms. How heavy مع بعض يعني كم وزن؟ كم وزن يكون الحصان؟ إنه 400 كيلو جرام. Laptops are طبعا كلمة كبيرة فتأخذ more expensive than mobiles. يعني أجهزة اللابتوب تكون أكثر غلاء من الموبايلات. Snakes are more dangerous طبعا than birds. الثعابين تكون أكثر خطورة من الطيور. A fennec fox is smaller smaller than a camel. ثعلب الفنك يكون أصغر من الجمل. The bear is كالعادة برضو stronger than the pelican. الدب يكون أقوى من البجعة. Camels are برضو عشان زان taller than horses. الجمال تكون أطول من الأحصنة. The snake is كبيرة فنخليها more dangerous than a fox. يعني الثعبان يكون أكثر خطورة من الثعلب. All cars are faster عشان في than faster than bikes يعني كل السيارات تكون أسرع من العجلات. I think the cat is nicer عشان في than برضو than the dog. أنا أعتقد أن القطة تكون أجمل من الكلب. My house is larger برضه عشان في زن وراها than your house. منزلي يكون أكبر من منزلك. Horses طبعا جمع والجمع بيأخذ المصدر في المضارع البسيط مش اس اسم مفرد الجمع يأخذ مصدر فجمع تأخذ مصدر يبقى horses drink fresh water every day. الأحصنة تشرب مياه عذبة كل يوم.